ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: Subscribe، like، comment، favorite. نجل عينك يا لميعه، حوش من حوش لميعه، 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 نجل عينك يا لميعه. وين صار هذا؟ وين صار؟ هلا هو. وين كنت؟ اشتغل حديد. تلعب يلا برا. لا سوى هيك. ليش؟ تطلع كنا قراصه. الله والله دنقه. علي؟ لا مو عليك، على هاي دنقه يمكن مرمر صب يا صبابه عيني. اقول لصاحبك عقله وين صار؟ ملعون، ايش ذكرك بيه؟ دجاجته مظرفه من الجقاير وسنونه لي قدام وعنده شواربه مو شوارب بالزيز، شايف شلون ياكل خيار؟ انت ايش تشتغل؟ اني عقيد ركن طيار بالمرور. وانت ايش تشتغل؟ اشتغل جنيني. شنو؟ يعني حديقة. البارحة الليل كله ما نمت. لازم تفكر بيه. لا مو كنت نايم. ايش عندك هنا؟ اصل حنانو. اخ منك يا لسانو. الصلعان منطقة الشمس راس انقلب عطابه، راس انقلب عطابه، الصلعة تلمع بالشمس يمكن يرفع عصابة، يمكن يرفع عصابة، الصلعان هل زرعه وشاعر يمكن مشى وخطابه، يمكن مشى وخطابه، الصلعان منطقة الشمس راس انقلب عطابه، راس انقلب عطابه، الصلعة تلمع بالشمس يمكن يرفع عصابة، يمكن يرفع عصابة، راس انقلب عطابه، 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 راس انقلب عطابه. اكو سؤال محيرني. شنو هو؟ انت بيض ولاده؟ والله يمكن جمل. حياتي اموت عليك. ايش وقت تجمعنا بيت واحد؟ لك ايش تسوي خطيبتي؟ العفو انا اسف، عبالي زوجتك. يوي قاطك. ايش بيه؟ وين ما اروح اشوفك لابس قاط. لا شو البس؟ اي اقول لك انت كنت بالكاروك ليش تبكي؟ يجونا لو نجيكم يا وليدات، يا معطوب يجينا وما لقيناك. اقول استاذ. نعم. هذا الكتاب قاري؟ يا كتاب؟ ذاك الفوق. لا. ليش؟ ما نوشي. دير بالك ترى اللي يكذب مرة يكذب مرتين. اي واللي يتزوج مرة هم يقدر يتزوج مرتين. حبيبي شو اسوي لك عشا اليوم؟ سويت على حالتك النفسية، رحت للدكتور؟ رحت للدكتور. ايش قال لك؟ عود راد يضحكني. سالف نكتة اول ما قال لي مرة فد واحد. يلا عيني المسرح الوطني، المسرح الوطني، المسرح الوطني. وين رايحين؟ للطابشي بدي اصيح المسرح الوطني. شنو؟ يلا عيني صعدن صعدن يا ابي. يا الله. يلا سالي ادفع ادفع. نوصل المغرب. العين لابس مع.